قوة تحمي فيه المظاهرات والمتظاهرين. الفلول برا برا. أغنية المظاهرات. المظاهرة يوم الجمعة بساحة المحافظة هيك كانت أجواءها. يعني رضيانين فيك كنا لا نفتخر بدينا. الله أكبر كبيرة تكبير. وهي التلفزيون ترك المذيع ولحق شغلة تانية. أما بالنسبة لحفظ النظام قمة الرقي. لا حضارة ولا ثقافة ولا شيء. لا نعرف شو صار. أنا عم حاول أقرب لأعرف شو صار، مالي قادرة لسه أعرف شو اللي صار وقوات الحماية لوين توجهت. قوات الحماية توجهت للفصل بين مظاهرة مضادة للاعتصام. قوات الفصل موجودة حاليا، ولكن عم يتم التهجم. شبيحة شبيحة انتو، نحن شبيحة، شبيحة، نحن شبيحة. صورتك وصلت لمنظمات دولية ولوزارة. مين كسر مين كسر لك يا واحد دقيقة؟ تعال تعال معي، تعال معي. ليكو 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 ليكو، هات يا شباب. تعال تعال، وينه وينه اللي كسر؟ واحد واحد واحد، الشعب السوري واحد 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 واحد. الشعب اخرج يا برا برا برا، فلول يطلع برا. لا زال الفلول والحاقدين. راح لنا شهداء وراح لنا بيوت. اسرائيل عدو التاريخ. هجرنا وما على الساعة يا شباب. والله مو بالفرد، مو بالواحد فيكم. الجولاني؟ مين كلاب الجولاني؟ ما حدا. مين هو عم يسب؟ انا انت عم تسب، انت عم تقول كلاب الجولاني. مين كلاب الجولاني؟ جولاني مو هون. لا يا اخي، مين اللي حدا شغل؟ والله العظيم ما بصير. ما بيوقف الفلول. ما فيكم محجبين، ما فيكم محجبين. يا عيب عليكم، يا عيب عليكم. واحد واحد واحد، الشعب السوري واحد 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 واحد، الشعب السوري واحد.